السلام. لاباس بخير؟ بخير والحمد لله. مغربي؟ لا، جزائري. اهلا بناس الجزائر، مرحبا. تلعب ولا شنو؟ ها نلعب، نتفاهموا ونلعب. OK، نلعب جولة. تهلاي في بولمعة. بالاحكام بالاحكام. احسن هدية. مرحبا. الخوت، كبيس الخوت. انت مقيمة بالمغرب او خارج المغرب؟ انا مغربية عايشة في المغرب. الله يبارك، الله يبارك، ومرحبا باهل المغرب، ونحبوا اهل المغرب وجوارينا ونحبكم وتحبونا. وحتى حنا نحبوكم، الله يكبر بيك. حبوا اللي آمين. يحبنا ونكبروا به. احنا اللي حبنا نحبوه واللي ما يحبناش ونحبوه. هذه زوينة عندك، عجبتني. الله يسلمك. خوت كبيس. لا لا، ما تقولوش لي انا شنو ندير، انا كندير داكشي اللي بغيت. كيفاش تجي عندي هنايا تقول لي شنو ندير؟ مرحبا بكم. كمسوا جماعة، كمسوا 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 برطاجوا. ابعثوني الهدايا، خلوني نحكم على المغربية، نحكم عليها. فرحان وتضحك، واش عرفتي راسك تحكم عليا؟ ها وانا فرحانة وما نفرحش، انت ماكش فرحانة؟ حيت فرحان حيت تحكم عليا. لا لا لا، احنا رانا نلعبوا في جولة، مش قضية تاع فرحان ولا مش فرحان. زعما يعني كي نلعب مع مغربية نفرح. لا، فرحان حيت تحكم عليا. ها عادي جدا، حاجة باينة. دوك انت كنت تربحي جولة تفرحي ولا ما تفرحيش؟ لا صراحة بصح. هي خلاص، هذاك هو الصح. الخوت نقدروا نربحوا، مالنا ما صعيباش علينا، كبسوا. هي حتى انت قادرة تربحي وتفرحي. الله يخلينا ديما فرحانين، يا في الربح يا في الخسارة. حنا تفرحوا انتم نفرحوا معاكم، وكي نفرحوا حنا تفرحوا انتم معانا. داكشي اللي كاين. الخوت كبيس، الخوت كبيس كبيس. دابا نتوما جايين من عنده، ما تكبسوش ضده. اللي عندي انا كندوي مع اللي عندي، كبسوا. انت ما بوجمعة ديزل، شنو هو المحتوى ديالك بوجمعة؟ المحتوى ديالي انا عندي حزب. حزب شنو ديالاش؟ حزب العطاء. شنو كتعطيو؟ نعطيو كل شيء، امور اللي تنفع المجتمع. حلو، مزيانه، حبيت. وعندنا ناس، احنا الحزب تاعنا او يضم جميع الشرائح المجتمع من داخل الوطن خارج الوطن، يعني حتى انت تكوني معطاءه من المغرب تقدري تنضمي للحزب تاعنا هنا في الجزائر. ولكن اش كتحكم في التعالى؟ اش كتضحكوا؟ مالو حزب العطاء؟ مالو سمية زوينة ناضية. إيه. مرحبا بك عندنا، مرحبا بك، نتشرفوا بك. الله يكبر بك. الله لا يكبر بك ان شاء الله. الجولة قفرتها، ما غنجيبش الجولة. بالك تجيبي، بالك جربي، بالك تجيبيها. كم جيبها تجمع كم كم جماعة كم الله يحفظك. كبيس كبيس. ارحبوا وارحبوا وارحبوا وارحبوا، dédicace ليكم كاع تبسة. اميمار اميمار فرحات. خوت حمزة. كبيس. شكون حليمة؟ سلطانة مريم، ارحبوا. حمزة الجينيا سلطانة مريم وامين. سلام امين حليمة. خوت كبيس. زيار فريدوس. يو على تكبيس، عندكمش تكبيس حيت كتكبسوا شي. تنضمي للحزب ولا ما تنضمي؟ ولا ما عجبك الحزب تاعنا؟ انا ما عندي ما نعطي، انا خاص اللي يعطيني. معليش ندير واحد يعطينا ونعطولك. لا، انا نكون من نعطوا الناس لك سكنه، نعطوا لك افنان، شنو قلتي لي؟ سنيبر، مرحبا. اللي عنده الناس، عنده وقيلا الناس، اللي عنده الناس، تبارك الله، عنده الجيش ديالو، جيش. هذا جيش فاني، جيش العطاء، جيش العطاء هذا. جيش العطاء، صافي ولي يسمع جيش العطاء نتفكر بوجمعه. الله يسلمك، مرحبا بك. ها من الاحكام دروك، امين. اعطيني احكام، واخا اصلا كبيس هادشي، ولكن ماشي مشكل. الحكم الاول. شنو نعطي؟ نصدق. الحكم الأول. الحكم الاول، تنضمي للجيش تاع العطاء. لازم لنا امام الناس تقولي باللي راني انضميت لجيش بوجمعه، جيش العطاء، ونكون معطاء باذن الله. الحكم الثاني، الحكم الثاني، تكتبي هنا جيش العطاء. ما غتقدش في راسي جيش العطاء، ما غتقدش، نجربو. قد صغري صغري صغري، ها وتكتبيها عادي. مليح، زيدي العطاء. الو يا جماعه، غير بشويه وما هاي جيش العطاء، يلا خذوا شي screen. نزيدوا لك جوله، نزيدوا لك جوله، نزيدوا لك جوله. هو ها، تحكم شوفي. عليا، اش بقى تحكم عليا؟ يعني ما كي باغا تزيدي. اخويا لا، ما عنديش مستوى، غتحكمني غنهرب. هيا معليش، المرة الجاية ونعاودوا مستوى. انا والله لا بغيت نزيد معاك، والله لا بغيت نزيد لك، صح. ما انت ماكش حاب. ما تعطينيش احكام صعيبه. معليش يعني.